مش معقول شو عبوق هون. روقي شوي، دوروا هال AC شوي. Em um salão de beleza. يلا فوتي بدنا نجوزك. هلا فقتي. لك بتجنني بعدك ست الستات، فوتي. Você vai desvendar. في أهبل من هيك؟ لك حياتي كلها أنا واقفة على الزمور. Os segredos mais íntimos das mulheres. بسام مش رح يكون أول واحد. ومش عارف؟ ما بيعرف شيء. وين بيكون عريسه عم تنقطهم يعني؟ طيب شو بدها تعمل؟ Caramelo. Hoje, 10 da noite, na sessão Cinemundi do Telecine Cult.